Ich habe am Mittag gemacht, was steht. Ich helfe es einfach das Fachwerk. Oh, mit der Liste bleibe ich der Handy. Und die ist auch mag mit mir. Und dann ist so eine vorbei. Also, Geld, ihr müsst dafür gerne auch ein Abo leisten. Ja, was kann alles so schön sein? Fach. Doch, und die, und die, und die, und die, und die, und die, TNT, aber TNT, Stachel, Fickel, Stachel, Blotte, Stachel, Blotte, Papa. أعتقد بعد قادر شيء واحد لقينا تخطر هو ما راح يدري انتم راح تقسموني نصين انا لعبت تحدي والظل اسوي كان ابيض شلبتي ولك من بيهات انا ما يكون بيهات انا راح اسوي لكم انا ما اعرف فيديو الفخر راح اسوي يعني كلش حلو ما راد لي شي حتى وقت ما ياخذ من عندك بس انا سويت صغير من يعني لا تيجون تيجون انتم تكبروني تكبرون هو نفسه ولا تيجون طير سوينا مربع بس انا احب هيكي اوه نسينا شغله واحده هو الباب خايف يكشفه اهم شي لازم تحط الباب اين الباب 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 هو الباب امشي الباب ترى هو يكشفه لا مو باب يكشفه روح المقلب خير ببلاش شبابي مات حط هنا واحدة اثنين ليش حملت الثانية افضل اتكلم هيك انا والله ما اقدر اعطي فيديو عليهم انا ما ابكم خاطر خربطون بس انا بديت فيديو السابقة اللي طلعت الفيديو بس اهم شيء انا نسيت انكم اهم شيء تقولوا لك لا اذا وصل الف رجاء رجاء تقولوا لك اوه نسيت نسيت لازم شو نحط هنا فكر فكر حط هاي الظل حط هاي تظل الظل الظل نتفلش المكان وصلت بس الخربة انا والله احب المقالب والله احب المقالب بس اهم شيء انكم تضغطوا لايك واذا وصل الف رجاء تضغطوا لايك ولا تنسوا الاشتراك رجاء